مرحبا بكم الناس الكل في فيديو جديد معاكم ولد نوري كالعادة في réaction جديدة وفازه جديدة وتكتيك جديد. وتوا خويا جبت لكم réaction جزيريه ديدين كانون 16 هو ولارجو. هبطت ال titre قبيلة شوية اسمه ثور، 4 دقائق و17 ثانية طول ال titre. ما نطولش عليكم الاولاد، ما تبخلش على ولد نوري في like وفي subscribe وكل جرس باش يوصل كل جديد. objectif نوصلوا 30,000 abonnés ونبداو في ال réaction. ويلا clip officiel. اوه شنو هو الكلام هذا؟ اللي شاف الموت يتقلع بالحمى، واللي غدر الجمال يتونس بالظلمة. ظلمة جبادة جلابة، عشرة ديوبة، تلمو ديوبة، صدقوا ديوبة، ديوبة في الغابة، عصابة نصابة، لعابة قاعد تحت الرقابة. وين باباك يدور خبي الشي مستور، جا حفر القبور. وين باباك يدور خبي ستور، جا حفر القبور. مالا ديدي نعاودها الدخلة اخويا، عاودها الدخلة من الأول، من الأول. لارجو يشوف الموت يتقلع بالهبره، هذيك الحباب يتونس بالظلمه يغادر الزمان. ظلمة جبادة جلابة، عشرة ديوبة، تلمو ديوبة، صدقوا ديوبة، ديوبة في الغابة، عصابة نصابة، لعابة قاعد تحت الرقابة. وين باباك يدور خبي الشي مستور، جا حفر القبور. جريت جني قوتك بيدك شاري موت. والله كيصحى والله، اجري يجيب قوتك بيدك وزاك. قيس الاتو فوتك لي متسمع صوتك حاضر والمحضور، زيد دقه في الكور، هارب من زنزانة خوك صوتا من الصور. كلامي شي بجوانه واللي جاتو سخانه نتشكولو تاشتور، شبيبة زعفانه مدبانه. بلي تسمع في ال base نتاع ال instru برجولية، instru مزيانه خويا. ديدين كانون معودنا اللي خرج لنا ما يخرج produit كان ما يبدا راهو عارف اللي باش يعجب العباد الكل. والله لا غضبانة نسهرب من الكور، اللي بقى شي دكوانة رايح بالإيد حي في وسط القبور. هدويا شاف السنة وين عينو فرحانة نسكحلو بالزور. ديدين كانون 16 من الصحراء لل port، trafic و في الساحل وليد l'Afrique du Nord. حنا راسا خطيرة بيض. ديدين كانون 16 trafic. اوه كيس حلفاز هذايا بالله عاود. السنة وين عينو فرحانة نسكحلو بالزور. ديدين كانون 16 من الصحراء لل port، trafic و في الساحل وليد l'Afrique du Nord. حنا راسا خطيرة بيض، ضاعتنا في الديرة، صاحبي نيك التأشيرة نزرب وطيدور. نقلب بالميدة صاحبي نيك التأشيرة نزرب وتيدور. اي هذه زادة كاس برا كم لوكا لايدا قلب والهضرة الزايدة تجيب غير صداع الراس. حنا نحكو فايدة القايد والقايدة فتا قانون اللعبة اللي ما يصليش على الراس. نقلب بالميدة clash هذيا فيها clash لشكون؟ قال له احنا الهدرة الزايدة صاحبي تكسر في الراس. normalement هذيا فيها clash لشكون؟ برا نقلب بالميدة الفلوكا لايدا والهضرة الزايدة تجيب غير صداع الراس. حنا نحكو فايدة انت القايد والقايدة فتا قانون اللعبة اللي ما يصليش على الراس. هذيا normalement ال refrain قبل ما يبدا لارجو ال refrain يصحى على الاخر. برا ماني قلواج ماني زفاف، حنا سلالة ولا ريك جباف، ربي في القلب money في الراس، طبيب هنايا يخدم حراف. ربي في القلب وال money في الراس. راف معاك العراب شو غير السراب كي صحرا نيفادا من بلاد الطالب ولا نسوم يا جنون الصليب يقولوا الله غالب. العين اللي فاقوا مور المغارب قالوا لي ليكيب ضروا من ليكيد لي فودو شاعلين وانا نطفي فيهم. شرح تقتل في واحد كلش فيه مات، ما قاسهمش البومباب قاستهم لاطراب، ما عاشوش الراب ما صلحوش التريب. على شكون يحكي خويا؟ ما عاشوش الراب، ما عاشوش البومباب، ما عاشوش درا شنو باز. قلت لكم الاولاد راهو هذا ال titre فيه clash لشكون؟ فيه خويا رميان معنا على شكون منا ومن غادي باش تنوروني في الكومنتاريات. طيب عرفوش اللارقصهم غير الخلوي ما فهموش دريل محسوب معاني شحطه في البيت ولا ميلو 100 دراري تباصيو البغلة مكريه شريعة من سيا حكومة مدعيه معليش ميزي عليا بلا شريعة من سيد رشلو درشلو what the fuck برجولية حاجة مزيانه. والكليب شباب الكليب زاد qualité تير على الاخر. يا راسك صوت الطريق الموجة تديك تعوم في l'acide لارغولوجيك بوا c'est magique sans manchette ما دير داك لي تقرا التبديد تخمامك basique mélange بال tonique Nesquik نرد باش نعجبك تمنيك راجل برا والحرفه في الراس حقيقة مرة القلب في la casse طاير برا حقيقة مرة والقلب في la casse العقل في la chasse عندي احساس ونعرف الناس فوتها وتوباس الحر من الفاس نقلب بالميدة هرد. قبل خويا ال refrain ركزوني شباب برجولية، ركزوا مع ال refrain واسمع قمة ال refrain محليها برجولية، refrain محليها على الاخر. اسمع خويا قلب والهضرة الزايدة تجيب غير صداع الراس. احنا نحكو فايداتها، القايد والقايدة فتا قانون اللعبة اللي ما يصليش عالراس نقلب بالميدة الفلوكة نايضة والهضرة الزايدة تجيب غير صداع الراس. حنا نحكو فايدة انت، القايد والقايدة فتا قانون اللعبة اللي ما يصليش عالراس. راني خاطيكم. لحظة الولاد خويا باش تفهم قمة اللي راي الموزيكا كسحة على الاخر، يعني اذا كان لقيت refrain كسحة على الاخر راهو ال titre كسحة على الاخر من الاخر شباب. dédicace les hommes اللي jamais دارو، جبدنا ما بردناش وجميع من طريق فطارو. شيل فاس ندير كارو لابات عين نحمارو، شيل بور لي غدارو يتناك في قطارو. من الفاز اخويا يتناك في قطارو باش تتعاود الفاز هذا، جيب في سيجارو دير الحال بينا ولا كاسحه كاسحه والله. اسمع دارو جبدنا ما بردناش وجميع من طريق فطارو. شيل فاس ندير كارو لابات عين نحمارو، شيل بور لي غدارو يتناك في قطارو. 04 كيتو بوزار مدينة معروف مربينا ريا هاتري بور جابتني لبا كوموندون بور العالمية، الميزان ثقيل جودة والنوعية، ابانيرو في السيمفونية نغلط نستغفر الله يعفو بيا، هو معاها وهنا فيا. نغلط نستغفر الله يعفو بيا، هو معاهم مدري شنو الكلمة فهمتيش، اما برجولية ملا تكنيك فيها الموزيكا ذي والله. Titre كيف وبدل ال refrain هرد الغول وبدل ال refrain شباب. شي رابيو مازالو ولا لا؟ لا ما نتصورش كان مازال فما خالص. ملا خمسة خويا برشا قفلة مزيانة على الآخر. وفيه خويا كده شنو هو الكلام اللي قاعد يتوشوش فازا كي؟ قاعد تسحر فينا الديدين ولا كيفاه صح؟ شنو هو الكلام خويا توشويش؟ ديدين كانون seize خويا اضربهم بالكلاش. Sinon شباب titre يطير على الاخر. برجولية جاتني notification منا روحت نجري خويا عشيشة للدار، قلت لازمني نعمل عليها réaction. توا تتمنتج وتهبط الليلة ان شاء الله. ان شاء الله تعجبكم خويا ال réaction. هاكم تشوفوا ولد النوري تعب معاكم على الاخر، كل يوم réaction. اليوم هبطنا 3 رياكسيونات بهذه، يعني هذه الثالثة. برجولية شباب ما تبخلش على ولد النوري في like subscribe، اكتب لي commentaire مزيان كيفك، وحط الجرس باش يوصلك كل جديد، واكتب لي commentaire ولا titre تحبني نعمل عليه réaction، وان شاء الله نعمل عليه réaction. نتلاقاو في réaction جديدة و bye.